حياكم الله يا احلى متابعين. رجعت لكم اليوم vlog كلش حلو. اليوم عندي مشوار اني لازم اقضيه واخذكم وياي، ما حنساكم انا ابد. وثاني شيء لازم اجيب زهوره هسه، انه متاخر عليها كلش اني. واوديها على البيت واركب الباص واوديكم المكان اللي رايح له اني. انتظروني وتعالوا وياي. هسه طبيت اني المدرسة مال زهوره ولازم اتانيها. شوفوا ذولاك طلعوا، هي هسه راح تطلع. شوفوا شوفوا يا اللي اجت، شوفوا. هلا، تعبتي؟ تعال تعال، يلا سلمي على المتابعين. Hello. شوف الجنطة مال خالها اني طقني اياها، قالت اخذ زهورة. تاخرت عليك اليوم، مو؟ كلش. كلش قام سوي كلش. يوم شو طاش واجبات ال Hausaufgabe، ال Hausaufgabe يعني الواجبات. يوم انا كلش كلش رايحة اتاخر. عاد هواي الواجبات. ايه، شوية يعني، ما شوية. عندي شوي وهواي. واي يعني. قلت والله تقتلتيني. شنو؟ قتلتيني. احسن شيء اوديك للبيت. نروح لغابة. يا غابة؟ نروح للبيت، عندي مشوار انا لازم اقضيه. نروح لغابة. لا لا، يلا يلا، تعال روح للبيت. يلا. عبر بسرعة، يلا اخويا، يلا زهورة، وصلت شي البيت، بعد ايش تردين؟ عندي لنا لغابة. شو يا غابة يا معودة؟ عندي مشوار بس باكر نروح للغابة. Okay؟ يلا، وديت زهورة للبيت وهسه رايح عن للموقف مال الباص. راح عن الباص اشوفه، بكت يلا يجي بسرعة عمود اروح. وهذا اللي بغيت لازم هم اوديه اني، وحراويكم اليوم اكبر سوبر ماركت موجود بمدينتنا. الباص يجي الساعة 1:13، يعني ليش متأخرين؟ ليش؟ راح نركب بالباص هسه. طبعا والله أنا مبدع، يعني مبدع مبدع كلش. وقت بالباص ببلاش، ولا حدفع ولا كل شيء، والله يسعدك. نزلت بالباص وهسه رايح ولا دفعت اي شيء، ببلاش كله. طبيت ببلاش وطلعت ببلاش. لازم تتعلمون من عندي، احسن لكم. شوفوا هذا هم اكبر مشتل هنا، راح قريبا جدا راح نطب لهم. والله انا مونسكم، يعني اليوم راح اطب لكم للمحل وحراويكم البلاي ستيشن 5 وكل شيء وكل شيء، اي شيء انتم نفسكم تشوفونه راح اراوي لكم. شو ما مقصر وياكم انا، ما مقصر. هسه طبينا احنا للمحل، اكبر محل موجود بمدينتنا. شوفوا ايش كبره. وهسه حراويكم انا وين ايش تحبون اراويكم، اراويكم انا. شوفوا اول ما تطبون راح تلقون هنا هاي الكافيه الصغيره، وبعد اللي قدامها هم اكو كافيه كبيره. وهنا عندكم هذني المحل مال السوشي، هذني ذول ال Chinese وذول السوالف يعني. راح نطب هسه. شوفوا هاي ايش قلت لكم هاي، بس شوفوا هاي المناظر حلوة علي ولا لا؟ شوفوا هاي شنو هاي هنا حطوا، بس حلوة ولا لا؟ ابدعتي الله، حلوة. هسه اخذكم انا القسم الالعاب، قسم البلاي ستيشن وذين الشغلات. يعني ان شاء الله قريبا راح اشتري بلاي ستيشن 5 وكلها فيفا. نعم، كلها فيفا هنا. هذا شوفوا هذا الاكس بوكس، هذا الجديد، وهذا الخمسة، بعدين السماعات. شوفوا شوفوا هاي الشبكة ايش حلوة، بس ما تكفر راسي، انه راسي كبير جدا جدا. لا قاعد الشاقة، قاعد الشاق علاوي، دائما الشاق وياكم من هسه قلت، دائما الشاق وياكم. الحلو بهذا المحل، محل كبير يعني كلش، وبداخله ببسطة يعني. شوفوا محلات هم صغار. شوفوا هذا، يا هلا يا هلا، دق دق خويا دق. شوفوا هاي مال الاحذية، مال الجنط، شي تريد يعني، حتى مال السوق، يعني وين ما تروح تلقى هنا محلات. وشوف هنا عندك، هنا تقدر تأثث المطبخ مالتك. عندك قسم الباسكلات، شوف مسطرات واحد ورا الثاني، تقدر تشتري انت اي واحد من عندهم، كهربائي، اي شيء تبي بنفسك تريده موجود هنا. وهاي الفيفا، شوفوا هاي 23 عندي بالبيت، وان شاء الله هركب هم تلفزيون كبير، والبلاي ستيشن 5 حيجي هم، وكله نلعب فيفا. شوفوا شوفوا ايش لقيت، يعني الا تخلوني العب، شوفوا الا تخلوني، شوفوا الا تخلوني، يعني شوف ما ضبطت، راح يجوني. هنا عندك قسم مال نادي، شوف هاي مال نادي، هاي هم مال نادي، وهاي شوف هاي كلش حلوة، هاي عجبتني، يمكن راح اشتريها انا. انتم شايفين الفلاكرتون مال الليلة والذئب؟ هاي سلتها، شوفوا لقيت سلتها هنا ضايعة. ببص السوق الكبير اكو هنا صيدليه. حبايبي اعذروني ما قدرت اكمل وياكم الفيديو، انه كاميرتي خلص الشحن وهسه قاعد اصور بتليفوني اني، بس انتظروني قريبا جدا راح ينزل الجزء الثاني، ولا تنسون ال like وتفعيل الجرس، وان شاء الله عجبكم هذا الفيديو.